شاوها لك، ايه شاوها لك تبون. قالوا لك بلي هذا خاين وكذا وكذا، روح تدخلوا الحبس، وبعد شهر شهرين تخرجوا ودير له عفو رئاسي وتقول له اسمح لي، وتقول له اسمح لي. بهدلتوا بينا، بهدلتوا بينا، هبطتوا خيشوم الجزائر، النيف تاع الجزائر هبطوه الارض، ركعتوه. بنما، اكوادور، حاشا نعمة ربي. شاوها لك تبون. قالوا لك بلي هذا خاين وكذا وكذا، روح تدخلوا الحبس، وبعد تخرجوا ودير له عفو رئاسي وتقول له اسمح لي، وتقول له اسمح لي. بهدلتوا بينا، بهدلتوا بينا، هبطتوا خيشوم الجزائر، النيف تاع الجزائر هبطوه الارض، ركعتوه. بنما، اكوادور، حاشا نعمة ربي. هذا نتيجة.